شكرا لك محمد، ألف مبروك لنادي الباطن الثلاث نقاط الثمينة جدا والانتصار الأول على نادي الهلال في دوري روشن أو الحديث الأول بعد هذه المواجهة. الكابتن عبد الله الحمدان لاعب نادي الهلال، يعطيك العافية كابتن، هارد لك. المباراة الثالثة على التوالي الهلال لا ينتصر. أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، مبروك اخواننا نادي الباطن، هارد لك جمهور الهلال. الحمد لله على كل حال. نعذر جمهورنا، يعني كنا نحاول على الاقل نسعدهم، بس باذن الله نعوضها في المباريات الجايه ان شاء الله. جميل. اليوم عبد الله الهلال لعب باكثر من مهاجم، صالح، يقالوا، عبد الله، ايش كان ينقص الهلال للتسجيل؟ لا ممكن اليوم غيرنا اسلوبنا وطريقه لعبنا، حاولنا نعدل في الشوط الثاني، بس اللهم لك الحمد على كل حال. يعني جت فرص ما سجلنا، وطبيعي اذا ما تسجل تستقبل، وهذا اللي صار، وباذن الله نعوض في المباريات الجايه. الفارق 10 نقاط مع المتصدر الاتحاد صعبت عليكم؟ اكيد صعبه، يعني كنا نطمح ان نجيب النقاط المباريات هذه، مباراه الطائي على الاقل عشان نقرب من المنافسين. لسه يعني ما انتهى كل شيء طبعا بنسبه كبيره، يعني بعد نتيجه اليوم ممكن بعدنا شوي عن منافسه الدوري، بس في الاول وفي الاخير احنا نلعب لاسم الهلال يعني، فبنحاول ان نفوز في كل مباراه مهما صار. عفوا حبيبي.